اللغات أغنى؟ هل تعلمون؟ أي اللغات أغنى بين سائر اللغات الدنيوية؟ أي اللغات؟ اللغة العربية، كما وضح الشيخ الأستاذ حسنين الندبي. اللغة العربية هي أغنى اللغات. نعم، أليس بصحيح؟ إنها تكون باقية علينا وعليكم وعلى طلاب الجامعة خلفاء الراشدين. أنا البحر في أحشائه الطر كامل، أنا البحر في أحشائه الطر كامل، فهل سأل الغواص عن سلفاتي؟ لماذا تبقى هذه اللغة مخاطبة إيانا وإياكم؟ رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بعقم. إن هؤلاء الأعداء إنهم قد بدأوا أن يقولوا إن اللغة العربية لا تقدر على إنجاب البنات. رموني بعقم في الشباب وأنا شاب، رموني بعقم في الشباب وليتني أقلت فلم أفزع لقول عبادي، ولدت ولما لم أجد عرائسي أبالا وأقفاء وأت ودفنت تحت الأرض وهي حية. وسعت كتاب الله، إن اللغة العربية وسعت القرآن الكريم، وسعت كتاب الله غاية وما ضدت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماع ومخترعات، ثم إنها تكون مخاطبة إياكم أيها الطلاب وأيها الطلاب من التسعين الذين يدرسون في الصفوف العربية. أنا البحر في أحشائه الدر كامل، فهل سألوا الغواص عن صدقاتي؟ إنها تبكي وإنها تحزن وإنها تتأسف علينا وعليكم. إن الطلاب للمدارس الإسلامية إنهم قد توجهوا إلى تربية بنداء اللغة الإنجليزية، أليس بصحيح؟ إنهم ينفقون كثيرا من الأموال على تعلم اللغة الإنجليزية. حينما تتجولون وتجولون في مديرية فورنيا وهناك كثير من المكاتب إنها تعلم اللغة الإنجليزية، وطلاب من المدارس الإسلامية إنها تنفق الروبية، تنفق الأموال لتعلم اللغة الإنجليزية، وإنها تلتحقون وتنتسبون إلى المدارس الإسلامية. ولا أنكر أن تتعلموا اللغة الإنجليزية، لا أنكر، والله لا أنكر. عليكم أن تتعلموا سائر اللغات، ولكن اللغة العربية هي لغة القرآن. من يتعلمها؟ شنكر، رام، لكشمن، من يفهم القرآن الكريم ويقدم معاني القرآن الكريم أمام الناس؟ من يقدم؟ هؤلاء الهنادك الذين يشتمون، الذين يشنون عليكم وعلى قلعتكم الإسلامية. كلا ثم كلا. المسؤولية التي قد فوضت إليكم وألقيت على كواهلكم، ولا سيما على كواهل طلاب جامعة خلفاء الراشدين الذين قد اشتهروا في هذه المديرية، مديرية فورنيا، وهناك كثير من المدارس التي تنتسب إلى ندبة العلماء. والله إنني لا أشارك إلا في هذه المدارس، وإن هناك كثير من المدارس التي تخرج وتنجب الطلاب الذين يذهبون ويلتحقون بندبة العلماء، ولكنهم لا يهتمون بهذه الجهة المهمة، بجهة عقد النادي العربي. وإن الطلاب لا يشتاقون ولا تهفى قلوبهم إلى المشاركة في هذه الحفلة. ومدير تلك الجامعات ومدير تلك المدارس لا يهتمون بعقد النادي العربي وبتعليم اللغة العربية كما مدير هذه الجامعة والمشرف للنادي العربي الأستاذ حسنين، وكذلك الأساتذة البارعون هناك الموجودون ما شاء الله، إنني أفتخر بهم.
إنني أفتخر بهم. الله سبحانه وتعالى قد هيأهم لكم، وإن الله سبحانه وتعالى قد اختارهم لكم واصطفاهم لكم، ولكن هذا من الأسف أنكم ما شعرتم وتوجهتم إلى هذه الجهة. هذا مكان الأسف أيها الطلاب. ماذا تجيبون يوم القيامة حينما يقوم القرآن الكريم قائلا يا ربنا إن طلاب الجامعة خلفاء راشدين ما اهتموا بتعلمنا؟ فماذا تجيبون أيها الطلاب؟ هل أنتم حفظتم الآية القرآنية كما قدم الأستاذ حسنين الندوي: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، ثم قال الله سبحانه وتعالى وتؤمنون بالله. لماذا؟ إنه استعمل، إن الله سبحانه وتعالى استعمل في هذه الآية الأول الأمر بالمعروف، ثانيا النهي عن المنكر، ثالثا إنه ذكر الإيمان بالله سبحانه وتعالى. رغم أنتم تعلمون أيها الطلاب وطلاب اللغة العربية، أنتم تعلمون أن الله سبحانه وتعالى لا يقبل أي عمل بدون الإيمان، أنتم تعلمون؟ لذلك إنه ذكر ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. أولا قال يؤمنون بالغيب، ثم قال يؤمنون ويقيمون الصلاة، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. إنه ذكر أولا آمنوا ثم قال وعملوا الصالحات، ولكن في هذه الآية المباركة الوجيزة الربانية إنه أخر لفظ الإيمان بالله سبحانه وتعالى وقدم لفظ الإيمان، لفظ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى انتخبكم واختاركم للقيام بمسؤولية مهمة، وهي المسؤولية التي يعلن القرآن الكريم مدويا يا أيها الطلاب قوموا بمسؤوليتكم. ما هي المسؤولية؟ الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وإخراج الإنسانية المتسكعة في الجهالة والسفاهة العمياء إلى الله سبحانه وتعالى. كما ذكر هناك طالب قول ربعي بن عامر رضي الله تعالى عنه حينما سئل ربعي بن عامر رضي الله تعالى عنه لماذا أتيتم هناك؟ فماذا أجاب ربعي بن عامر رضي الله تعالى عنه: ما أتينا وما جئنا، بل الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العبادة. الله ابتعثنا، ما أتينا بأنفسنا وما جئنا بأنفسنا، بل الله ابتعثنا، الله أخرجنا. لماذا؟ ما هو المقصد؟ ما هو الهدف؟ الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. فمن يخرج هؤلاء الرجال الذين يتسكعون في الأيام الآخرة في الجهالة؟ من يخرج أيها الطلاب الذين يخاطبكم؟ من يقوم بهذه المسؤولية التي قامت بها النبي صلى الله عليه وسلم؟ من يقوم؟ هل ينزل الملائكة من السماء أو طلاب جامعة خلفاء الراشدين؟ من؟ إنني أسألكم، عليكم الإجابة. نعم، من يقوم بهذه المسؤولية؟ أنتم إن شاء الله. ولكن متى إذا استمرتم بسرقة القرآن الكريم، إذا ارتديتم برداء القرآن الكريم، إذا دخلتم وأحببتم القرآن الكريم، فالله سبحانه وتعالى سيجعلكم إن شاء الله قائدين رائدين سائدين إن شاء الله، ومنارة للإنسانية جمعاء إن شاء الله. قولوا إن شاء الله. إن شاء الله. بعد هذه الحفلة إذا أخذت أي حفلة للنادي العربي، لا أجبركم على المشاركة في حفلات أخرى، لا أجبركم، ولكن والله أجبركم على المشاركة في حفلة النادي العربي، لأننا هذا من الأسف نحن هناك قضينا 5 سنوات لا نستطيع أن نتكلم ونتحاور ونتحدث ونعبر عما في أنفسنا بدون أي تلعثم. وهناك إذا جاء أي ضيف من العرب
لا يجد هناك أي طالب يتكلم معه ويرشد أو يدل على طريق، لا يجد هناك أي طالب. رغم ذلك إنه يدرس في السنة الأولى من العالية، في السنة الثانية من العالية، وكل كتاب مقرر في هذه السنة في لغة عربية، مختارات في لغة عربية، القرآن في لغة عربية، مشكات في لغة عربية، الهداية في لغة عربية، جميع الكتب في لغة عربية. رغم ذلك إنكم لا تفهمون ولا تعبرون ولا تستطيعون أن تعبروا أي لفظ أمام أي شخص من العرب. هذا من الأسف. وهناك في هذا الجانب هذا طالب في LKG UKG يتعلم في كوتشنج سنتر يعني سكول، وإنهم ما شاء الله إنهم يقولون بابا أبل ريدو، بابا واتر ريدو. لماذا؟ وهناك لا نعلم ما معنى وما هو اللفظ للغة الباني، ما هو؟ لا كثير من الطلاب لا يعلم كيف أقول هذا اللفظ. سيبقوا كاين يقولون أيها الطلاب والله إنني أفتخر باللغة العربية. اللغة الإنجليزية هي فقيرة، هي فقيرة. لماذا؟ هناك إذا قام هذا رجل واحد أقول له يو، هناك رجلان أقول لهما يو، هناك رجال أقول لهم يو. وهناك اللغة العربية إنها تقول أنت، أنتما، أنتم. وهناك ثلاثة أفراد، ثلاثة رجال، وهناك ثلاثة ألفاظ. وأما اللغة الإنجليزية هي فقيرة، ما لديها لفظ طويل، لفظ كثير. فعليكم أن تتوجهوا إن شاء الله تتوجهوا إلى جهة هذه اللغة العربية. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يطيل المشرف العام للنادي العربي الأستاذ حسنين الإشاعتي، وكذلك الأساتذة البارعين الذين يقومون بخدمات جليلة. وهناك صديقي المعظم المفتي حبيب القاسمي الذي صنف وطبج يراعه كثيرا من الكتب والمجلات. إنني أيضا أبارك في عمره وهذا الأستاذ مفتي أسماء الله، وكثير من الأساتذة ما شاء الله إنهم يسيرون الليل بالنهار لتربيتكم ولإنجابكم ولتجميل جمال النبي صلى الله عليه وسلم.